السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد. أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات، في هذا الفيديو إن شاء الله سنقوم بشرح كيفية إنشاء منحنى دالة من الخطوات الأولى إلى نهاية الرسم إن شاء الله. إذا سنبدأ بالحالة الأولى. Donc, عندنا هذه la fonction. Il est défini par le tableau de variation suivant. جدول التغيرات هو الشيء الأساسي اللي كنستعملو في رسم منحنى الدالة. إذا هنا في هذا الجدول غادي نقراو بزاف ديال الحوايج، من بينها مجموعة التعريف، وغادي نقراو هنا في هذه الخانة ديال إكس. إذا هنا دونك دي دو إف غادي تكون من موال لانفيني حتى لبلوس لانفيني اللي هي إر، وكنلاحظوا أن إف معرفة في جميع الأعداد. شي مرات راه كان في هذه الخانة ديال إف كنهبطوا واحد جوج خطوطة، دليل على أن الدالة إف غير معرفة. إذا في هذه الحالة فهي معرفة على إر، إذا دي دو إف يساوي إر. إذا بعد تحديد مجموعة التعريف اللي هي إر، غادي نشوفوا النهايات عندما حددت مجموعة التعريف، وغادي نبداو بالنهاية في موال لانفيني. النهاية في موال لانفيني غتعطينا هي زيرو. إذا شنو هي النتيجة ديال هذه النهاية؟ Alors on dit que si le f il admet une asymptote horizontale d'équation y est égal à 0 au voisinage de moins l'infini. بالعربية كنقولوا أن منحنى الدالة يقبل مقارب أفقي معادلته y يساوي صفر بجوار ناقص ما لا نهاية. من بعد غادي نترجموا هذا المقارب الأفقي و bien cette asymptote horizontale. ثم au voisinage de plus infini. Plus infini, la limite plus infini c'est plus l'infini. هاد النهاية ما عندهاش شي تأويل مباشر، غادي نحتاجو لنهاية أخرى، ولهذا كتلاحظوا هنا لتحت تعطات لنا هاد النهاية. هاد النهاية اش غادي تعطينا إضافة لهاد النهاية؟ أن سي دي إف il admet une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées l'axe OY au voisinage du plus infini. كنقولو بالعربية سي دي منحنى الدالة يقبل فرع شلجمي في اتجاه محور الأراتيب بجوار زائد ما لا نهاية. ثم دونك هادو هما الفروع اللانهائية اللي غادي يكونوا عندنا لي برونش انفيني. غادي يكون عندنا جوج، واحد في موال لانفيني والاخر في بلوس انفيني. شي مرات كتكون الدالة غير معرفة في عدد، كيكون عندنا في ديك الحالة مقارب عمودي اون اسامبتوت فيرتيكال. في هاد الحالة راه معندناش. غادي ننتقلوا لهاد الخانة ديال لا فونكسيون ديريفي ديال اف بريم. فهادي كنلاحظوا عندنا واحد جوج ديال الاصفار هنايا. هاد جوج ديال الاصفار كيقولوا لينا بلي راه عندنا واحد دو طونجونت كي سون اوريزونتال مماسين أفقيين في نقطتين. النقطة الأولى الأفصول ديالها صفر والأرتوب واحد، والنقطة الأخرى الأفصول ديالها جوج والأرتوب ديالها ناقص ثلاثة. سميناهم أ زيرو أن و بي دو موان تخوا. غادي يكون عندنا مماسين أفقيين دو طونجونت أوريزونتال. ثم عندنا هاد المعلومة الأخرى اللي عندنا هنايا اف دو 4 كتساوي اف دو 1 على جوج كتساوي صفر. هاد المعلومة اش كتعطينا لانترسيكسيون افيك لاكس او اكس، تقاطع مع محور الافاصيل. يعني ملي غادي نبغيو نرسمو غادي نحاولو نحترمو هاد المعطى ديال التقاطع مع محور الافاصيل. اذا هاد المعلومات اللي جمعنا دابا غادي نحاولو اننا بهم نرسمو لا كورب دو لا فونكسيون على بركة الله. دونك غادي ناخدو المعلم ديالنا، دائما الجدول هو مازال معنا هنايا. اذا بالنسبه للمعلم غادي نختارو محور الافاصيل ومحور الاراتيب. صافي. اذا هاد المحورين المعلم محور الافاصيل ومحور الاراتيب كيقسموا لي المعلم على اربعه. كاين لا زون 1، هاد لا زون، كاين هاد لا زون نسميوها 2، كاين هاد لا زون نسميوها 3، وكاين هاد لا زون نسميوها 4. شي مرات راه ما غاديش نحتاجوهم كاملين، غنحتاجو جوج ولا غنحتاجو غير وحده، ولا نقدروا نحتاجوهم كاملين. شكون اللي كيلعب لينا الدور، شكون اللي غادي نحتاجو شكون اللي ما غاديش نحتاجو. اذا لونسومبل دو ديفينيسيون دونك من موال انفيني حتى لبلوس انفيني، هذه كتقول لنا بلي راه غادي نحتاجو اليسر وغادي نحتاجو اليمين. ثم كنمشيو للخانه ديال اف، كتلاحظوا بلوس انفيني دونك راه غادي نحتاجو الفوق وغادي نحتاجو لتحت حتى لناقص 3. كون كانت عندنا موال انفيني راه غادي نحتاجو لتحت كله، ولكن حنا ادنى قيمه هي ناقص 3، دونك غادي نهبطو غير ناقص 3. اذا الخطوه الاولى اللي غادي نديرو هو غادي نحاولوا نترجموا ديك لي برونش انفيني. دونك قلنا عندنا لا ليميت في موال انفيني كتساوي صفر،
دونك هاد لا ليميت قلنا كتعطينا اون اسامبتوت اوريزونتال مقارب افقي معادلته y يساوي صفر، والمستقيم للمعادله ديالو y يساوي صفر هو محور الافاصيل، ما كاينلاش نعاودو نرسموه. ثم او فوازيناج بلوس انفيني قلنا عندنا فراشات جميع في اتجاه محور الاراتب، اذا فراشات جميع في اتجاه محور الاراتب، محور الاراتب راه مرسوم ما كاينلاش نعاود نرسموه كذلك. ثم غادي ننتقلوا دابا لي طونجونت اوريزونتال. قلنا لي طونجونت اوريزونتال كنشوفوا لا ديريفي فوقاش كتساوي صفر، اذا عندنا هنا لا ديريفي كتساوي صفر الا كان اكس كيساوي صفر والصوره ديال صفر واحد. اذا غادي نمشيو للنقطه ذات الاحداثيات صفر وواحد، ذات الاحداثيات صفر واحد اللي هي هذه، غادي يكون عندنا فيها اون طونجونت اوريزونتال، غادي ندوها على شكل سهم ثنائي سهم على هذا الشكل بلا ما نرسمو مستقيم كله طونجونت كلها، ناخذ غير واحد المرسو اللي غادي نحتاجو بجوار هذه النقطه ذات الاحداثيات صفر واحد. ثم عندنا ايضا واحد المماس افقي اون طونجونت اوريزونتال في النقطه اللي الاحداثيه ديالها جوج ناقص 3 غادي تكون هنايا. اذا غادي ناخذ عاوتاني واحد ثنائي سهم هنايا في النقطه ذات الاحداثيات جوج ناقص 3 2 موان 3. غادي نبدا نيت الرسم ديالي من هاد لي دو طونجونت. غادي نبداو بهاد لا بروميير. دونك بصفه عامه ملي يكون عندنا اون طونجونت اوريزونتال عندنا 4 ديال الحالات، غادي نحاولوا نديروهم هنايا. ها هي لا طونجونت اوريزونتال، ها هي لا طونجونت اوريزونتال، ها هي لا طونجونت اوريزونتال، ها هي لا طونجونت اوريزونتال تقريبا بلون مغاير. غادي نعطيكم فوقاش شنو هما الحالات الممكنه. اذا شي مرات كنديروا واحد القوس الفوق، هذا هو المعنى ديال طونجونت اوريزونتال، ولا كنديروا واحد القوس لتحت، ولا كنديروا واحد الجزء من القوس الفوق وجزء اخر لتحت، ولا جزء لتحت وجزء لفوق، على حسب ماذا؟ على حسب الرتابه لا مونوتوني ديال لا فونكسيون ديالي. واش لا فونكسيون ديكرويسونت تسمى كرويسونت، ولا لا فونكسيون ديالي كرويسونت ديكرويسونت، ولا توتالمون ديكرويسونت، ولا توتالمون كرويسونت. اذا الا خدينا الحاله الاولى فوقاش غادي نستعملو هذه، الا كانت لا فونكسيون ديكرويسونت شويه غادي تولي كرويسونت. هاد الحاله الا كانت ستريكتومون ديكرويسونت، هذه الا كانت ستريكتومون كرويسونت، وهذه الا كانت كرويسونت ديكرويسونت. الا مشينا لهذه اللي عندنا حنا هنايا في هذه النقطه هذه، الوغ كنلاحظوا في صفر راه لا فونكسيون الي كرويسونت ديكرويسونت تزايديه شويه غادي تولي تناقصيه. اذا اش غادي نديرو؟ غادي نديرو واحد القوس لتحت بحال هذا الشكل صافي. ثم غادي نمشيو للاخرى في هذه النقطه كنلاحظوا الداله في حدا جوج كي دايره اللي ديكرويسونت ثم كرويسونت تناقصيه شويه تزايديه. اذا غادي ندير واحد القوس لفوق فوالا. هذا هو المعنى ديال لي دو طونجونت اوريزونتال ديالي. اش غادي ندير من بعد؟ غادي نربط بيناتهم بجوج، وكنلاحظوا راه غادي ندوزو على 0.5 اللي هي واحد على جوج، وقلنا ان الصوره ديال 0.5 كتساوي صفر. ها هي النقطه الاولى ديال التقاطع مع محور الافاصيل. ثم غادي نكملوا دابا الشكل ديالنا وفوازيناج دو موال لانفيني. اشنو قلنا فوازيناج دو موال لانفيني؟ عندنا اون اسامبتوت مقارب. ما معنى مقارب؟ يعني غادي كنقرب للمستقيم y يساوي صفر اللي هو محور الافاصيل. اذا بشويه بشويه غادي كنقرب لهذا المستقيم. راه جامي غادي يتقاطعوا، ولكن كون زدنا مدنا الشكل شويه غادي يبانوا بحال كيتقاطعوا، ولكن راه ما غاديش يتقاطعوا. هذا هو المعنى ديال مقارب. ثم غادي نمشيو دابا او فوازيناج دو بلوس انفيني. اشنو عندنا او فوازيناج دو بلوس انفيني؟ عندنا اون برانش بارابوليك فرع شلجمي. البرانش بارابوليك ولا الفرع الشلجمي هو العكس ديال لاسامبتوت ولا المقارب. المقارب ولا لاسامبتوت غادي كيقرب، الفرع الشلجمي غادي كيبعد. كيبعد على من؟ كيبعد على لاكس دي زورين محور الاراتب، وغادي يكون عندنا الشكل على هذا المنوال. راه غادي مع محور الاراتب ولكن غادي كنبعد عليه. وكنلاحظوا راه تقريبا دوزنا المنحنى من نقطه 4 صفر، لأن الصورة ديال 4 كتساوي صفر. إذا هذا هو المنحنى ديال هذه الدالة في هذه الحالة الأولى. ننتقلوا دابا للحالة الثانية. أيضا دائما غادي نحتاجو لو تابلو دو فارياسيون، جدول التغيرات، وشوية ديال النهايات وشوية ديال الصور هي اللي غادي تمكننا أننا نرسمو المنحنى. إذا نقراو شوية هاد المعطيات اللي عندنا هنايا في هذه الحالة. إذا نقراو أولا مجموعة التعريف.
إذا قلنا مجموعة التعريف غادي نقراوها هنا في الخانة ديال إكس، ومن باراليل كنشوفو إف. صافي. دونك إكس غادي يكون اش من موان لانفيني حتى لبلوس انفيني، ولكن كتلاحظوا في الجهة ديال إف كتلاحظوا راه هبطنا هنا واحد جوج خطوطة، يعني الفوق منهم كاين العدد جوج، يعني راه جوج ما داخلش في مجموعة التعريف. إذا غتكون عندنا لونسومبل ديفينيسيون هي من موان لانفيني حتى لجوج، اتحاد أونيون دو بلوس لانفيني. داكوغ. إذا في الحالة فاش كتكون الدالة ما معرفاش في شي عدد، راه غالبا غادي تكون عندنا اون اسامبتوت فيرتيكال، مقارب عمودي. صافي. نمشيو دابا للنهايات باش نستنتجو الفروع اللانهائية لي برونش انفيني. عندنا عاوتاني لا ليميت في موال لانفيني في هاد الحالة كتساوي موال لانفيني، إذا ما عندناش شي نتيجة. أيضا لا ليميت في بلوس انفيني، إلا كتلاحظوا معايا هنايا كتساوي بلوس انفيني، ما عندناش شي نتيجة. ولكن إلا لاحظتوا لتحت هنايا عندنا واحد النهاية أخرى اللي هي لا ليميت ديال إف لي إكس موان إكس بلوس أن. شحال كتساوي في لانفيني؟ هنا راه مدنا لا بلوس أن موان، بمعنى أون بلوس انفيني أون موان لانفيني، راه كتساوي صفر. دونك اش غادي يكون عندنا؟ غتكون عندنا اون اسامبتوت اوبليك ديكواسيون Y égale à x plus 1 au voisinage de plus infini et aussi au voisinage de moins l'infini. D'accord? هذا فيما يخص برونش انفيني au voisinage de moins et plus infini. كنلاحظوا ايضا لا ليميت à gauche de 2 كتساوي moins l'infini. لا ليميت à droite de 2 كتساوي plus infini. شنو هي النتيجة اللي غادي نخرجوا بها هنايا؟ أن سي دو اف il admet une asymptote verticale، مقارب عمودي، معادلته ديكواسيون x يساوي جوج. داكور؟ لأن الدالة راه ما معرفاش في جوج. هذا فيما يخص لي برونش انفيني، الفروع اللانهائية. نشوفوا دابا لي طونجونت. دونك لي طونجونت غادي نهتموا فقط بلي طونجونت اوريزونتال. اي لي دومي طونجونت في شي مرات ملي كيكون، في هذه الحالة غادي نهتموا فقط بلي طونجونت اوريزونتال. كنلاحظوا عاوتاني لا ديريفي كتنعدم في زيرو، بلوتو كتنعدم في واحد وكتنعدم في ثلاثة. دونك غادي يكون عندنا دو طونجونت اوريزونتال، وحدة في لو بوان دو كوردوني 1 والأخرى في لو بوان دو كوردوني 5. داكوغ. ثم إلا هبطنا لتحت عاوتاني غادي نلقاو راه عندنا الصورة ديال موان زان دومي هي الصورة ديال 3 دومي كتساوي زيرو، سي لانترسيكسيون مع لاكس لي زابسيس، تقاطع مع محور الأفاصيل. في النقطة ناقص واحد على جوج صفر، وفي النقطة 3 على جوج صفر. ثم كتلاحظوا أن الصورة ديال صفر كتساوي واحد على جوج. فوقاش كنلتجؤوا للصورة ديال صفر؟ باش نلقاو التقاطع مع محور الأراتيب، لاكس دي زوردون. ثم كتلاحظوا عندنا واحد الجدول اللي هو هذا. هذا الجدول اشنو فيه؟ فيه لو سيني ديال اف لي اكس موان اكس بلس 1 اللي هو اف لي اكس موان ليكواسيون دو لا سامبتوت اوبليك، المقارب المائل ديالنا. لان غادي نبغيو نعرفوا من بعد واش غادي ندوزو لا كورب لفوق ولا غادي ندوزوها لتحت. دونك كنرسو الاشاره ديال الفرق. في هذه الحاله سالب من موان لانفيني حتى لجوج، دونك غادي يكون عندنا سي دو اف تحت مقاربه، وهنايا موجب، اذا سي دو اف غادي يكون فوق المقارب. على بركه الله ندوزو دابا لرسم الشكل. اذا اولا غادي نرسمو عاوتاني لي برونش انفيني او المقاربات ديالنا او الفرش الجمعيه ديالنا. اذا قلنا عندنا مقارب عمودي معادلته اكس يساوي جوج. منين جانا هذا؟ لان لا ليميت في 2 ا droite et 2 à gauche كتساوي لانفيني، دونك عندنا اون اسامبتوت فيرتيكال، مقارب عمودي معادلته اكس يساوي جوج. ثم ايضا قلنا عندنا مقارب مائل معادلته y يساوي اكس زائد واحد. اذا y يساوي اكس زائد واحد، كنعطيو الاكس قيمه وكنلقاو y، يكفي اننا نشئو جوج ديال النقاط. ها حنا لقينا المقارب ديالنا. داكور. ثم هادشي اللي عندنا بالنسبه لي برونش انفيني. غادي ندوزو دابا لي طونجونت اوريزونتال. قلنا عندنا جوج ديال لي طونجونت اوريزونتال، وحده في النقطه ديال الاحداثيات واحد والاخرى في النقطه ديال الاحداثيات 3 5. دونك غادي يكون على هذا الشكل، ها هي واحد ثم 3 5 ها هي. غادي نبدا الشكل ديالي نيت مباشره من هاد لي طونجونت اوريزونتال. نبداو من هادي، نشوفوا عاوتاني المنحنى واش غادي ندوزوه لتحت ولا غادي ندوزوه لفوق. راه غالبا هادو هما اللي كنستعملو. في هاد الحالة عندنا لا فونكسيون ديالها لي كومون لي كرواسونت ديكرواسونت، تزايدية تناقصية، دونك غادي ندوزوه لتحت على هاد الشكل، واحد القوس على هاد الشكل. وكتلاحظوا راه احترمت نوعا ما هاد القيم. الصورة ديال ناقص واحد على جوج كتساوي صفر، ها هي. الصورة ديال 3 على جوج اللي هي 1.5 كتساوي صفر، ها هي.
غادي نكمل دابا الشكل ديالي على اليمين. هنايا عندنا لا ليميت في 2 موان لانفيني، دونك عندنا ان اسامبتوت مقارب، اذا غادي كنقرب لهذا المستقيم اسامبتوت، غادي كنقرب كل ما كيقترب اكس من 2 اغوش سي دي اف غادي الموان لانفيني بلوتو اف غادي الموان لانفيني، سيتادير لا كورب غادي كتقرب لهذا المستقيم. ثم غادي نمشيو لأوفازيناج دو موان لانفيني، قلنا عندنا ان اسامبتوت، اذا غادي كنقرب عاوتاني لهاد لاسامبتوت، هاد المستقيم ديال المعادله y يساوي x زائد 1. غادي كنقرب يا اما غادي كنقرب من الفوق ولا غادي كنقرب من التحت، ولكن ملي شفنا في هاد الجدول راه عندنا هنايا موان، دونك سي دي اف غادي يكون لتحت وغادي يكون منحنى على هاد الشكل. داكور. ثم تقريبا بحال نفس الشيء غادي نديروه عاوتاني هنايا، غادي ندير بهاد لاسامبتوت. في هاد الحالة في النقطة 3 عندنا لا فونكسيون ديكرواسونت كرواسونت، دونك غادي ندير واحد القوس للفوق. غادي نكملو عاوتاني كتلاحظوا لا ليميت في 2 ادغوات عطاتنا بلوس انفيني، دونك غتكون عندنا اون اسامبتوت فيرتيكال توجور، يعني غادي عاوتاني كنقرب لهاد المستقيم اسامبتوت فيرتيكال على هاد الشكل. ثم اوفازيناج دو بلوس لانفيني عندنا اون اسامبتوت اوبليك، يعني غادي عاوتاني كنقرب لهاد المستقيم، غير هاد المرة غادي نكون كنقرب من الفوق. علاش؟ لان في هاد الجدول لا بوزيسيون غولاتيف عطانا لو سيني بلوس، بمعنى سي دي اف غادي يكون الفوق وغادي يكون منحنى على هاد الشكل. سي كلير. ثم غادي ندوزو للحالة الثالثة. إذا عاوتاني هنايا بزاف ديال لي طابلو في هاد الحالة، كاين هاد لو طابلو دو فارياسيون، كاين هاد لو طابلو دو سيني، وكاين هاد لو طابلو دو كونكافيتي. إذا هنا عاوتاني لونسومبل دي ديفينيسيون غادي نلقاوها هنا، دونك من موان لانفيني حتى لبلوس انفيني، وكتلاحظوا أن واحد ما غاديش يكون داخل في الحساب، دونك لا فونكسيون ني با ديفيني اون ان. لا ليميت موان لانفيني كتساوي موان لانفيني، لا ليميت اون بلوس انفيني كتساوي بلوس انفيني، دونك اوكين ريزولتا بور لانستون. دونك غادي نحتاجو دوطخ ليميت وتعطي لنا هاد لا ليميت اللي كاينه لتحت، لا ليميت ديال اف لي اكس موان اكس موان 2 سي تيكال زيرو، نفس الشيء اللي شفنا في المثال السابق. غتكون عندنا اون اسامبتوت اوبليك ديكواسيون y تيكال اكس موان 2. هذه هي المعادله ديال لاسامبتوت ديالنا ديال المقارب المائي. ثم كنلاحظوا عاوتاني لا ليميت كو سا سوا ادغوات ولا اغوش ديال ان راه كتعطينا بلوس لانفيني، دونك شنو هي النتيجه؟ غتكون عندنا اون اسامبتوت فيرتيكال مقارب عمودي معادلته x يساوي 1، سواء على اليمين سواء على اليسار. ثم فيما يخص لي طونجونت غتكون عندنا واحد لا طونجونت اوريزونتال مماس افقي في النقطه ذات الاحداثيات جوج صفر، لان العدد المشترك هنا كيساوي صفر. داكور. ثم كنلاحظوا ان الصوره ديال صفر تعطات لنا هنايا راه كيساوي صفر، هو التقاطع مع محور الافاصيل ومحور الاراتيف في نفس الوقت، اللي هي اصل المعنى. ثم بالنسبه لهذا الجدول فين غادي نستعملوه حيت عندنا مقارب مائل اون اسامبتوت اوبليك، غادي نبغيو نعرفوا واش المنحنى كيدوز للفوق ولا كيدوز لتحت. دونك من موان لانفيني حتى لان الي بوزيتيف، دونك المنحنى غادي يكون الفوق، من واحد حتى لجوج توجور بوزيتيف المنحنى غادي يكون الفوق، من جوج حتى لبلوس انفيني الاشاره سالبه، اذا المنحنى غادي يكون لتحت ديال المقارب. وهنايا كاين عدم، يعني غيكون النقطه ديال التقاطع. ثم الجدول الاخر عطانا لا كونكافيتي، واش غادي يكون كونكاف ولا كونفكس، واش محدب ولا مقعر. لا ديريفي سيكوند اللي بوزيتيف موان لانفيني 1 دونك غادي يكون كونفكس، بوزيتيف اوسي من 1 حتى ل 4 غادي يكون كونفكس، ثم نيجاتيف من 4 حتى لبلوس انفيني دونك غادي يكون كونكاف. دونك كنلاحظوا اننا كتنعدم في 4 والصوره ديال 4 16 على 9، دونك في هذه الحاله تكون عندنا ان بوان دانفليكسيون، نقطه انعطاف. على بركة الله نرسمو عاوتاني الشكل. إذا غادي نبداو عاوتاني بلي برونش انفيني بلي زاسامبتوت لي برونش بارابوليك. في هاد الحالة راه عندنا دو زاسامبتوت، كاينة اون اسامبتوت فيرتيكال ليكواسيون اكس يساوي واحد حيت لا فونكسيون معرفاش في واحد، وعندنا اون اسامبتوت اوبليك ليكواسيون y تيكالا اكس موان دو، هذا المعادلة ديالو y إيكالا اكس موان دو. دونك دائما كنعطيو لاكس واحد القيمه وكنلقاو y ها النقطه الاولى، ثم نعطيو لاكس قيمه اخرى ونلقاو y ها النقطه الثانيه، وكنرسمو المستقيم ديالنا. ثم غادي نلتجئوا دابا لي طونجونت اوريزونتال. قلنا عندنا اون سول طونجونت اوريزونتال في لو بوين 2،
وليماج دو سي زيرو اللي هي هذه غتكون عندنا لا طونجونت اوريزونتال هنا. نبداو الشكل ديالنا. الصورة ديال صفر فهي تساوي صفر، دونك راه المنحنى غادي يدوز من هنا صافي. غادي نشوفو نيت اليمين ديالو، دونك اليمين ديال صفر، صفر غادي يكون هنا، اليمين ديال صفر غادي يكون عندنا واحد، ولا ليميت في واحد اكوش كتساوي بلوس انفيني، دونك غتكون هنا اون اسامبتوت، يعني المنحنى غادي يكون غادي وكيقرب لهاد لا دغوات على هاد الشكل. ثم غادي نكملوه نيت اليسر وفوازيناج دو موال انفيني. قلنا هاد لا دروات ديكواسيون y يساوي x موان 2 سي اون اسامبتوت اوبليك، دونك المنحنى غادي كيقرب. واش كيقرب من الفوق ولا كيقرب من التحت؟ نرجعو لا بوزيسيون ريلاتيف. قلنا من موال انفيني حتى ل 1، من موال انفيني حتى ل 1 راه غادي يكون الفوق، دونك غادي يكون المنحنى على هاد الشكل. ثم في الجهه الاخرى غادي نمشيو نيت لهاد لا طونجونت اوريزونتال، دونك غادي نديرو عاوتاني واحد القوس. واش نديروه من الفوق ولا من التحت ولا كيخترق؟ كنلاحظوا لا فونكسيون حدا جوج هي لي ديكرواسونت بوي كرواسونت، دونك غادي ندوزوه للفوق على هاد الشكل. غادي نكملو على اليسار ديال جوج. اش كنلقاو في اليسار ديال جوج؟ كاينه واحد، ولا ليميت في واحد ادغوات كتعطينا بلوس انفيني، دونك عندنا عاوتاني اون اسامبتوت، اذا المنحنى غادي وكيقرب لهاد المستوى. ثم اوفازيناج بلوس انفيني عندنا عاوتاني لاسامبتوت، غير هاد المره غادي نكونو كنقربو من التحت، حيت عندنا لو سيني دو اف دو اكس موان 2 اي انفيريور ا زيرو، الى نيجاتيف، دونك غادي يكون على هاد الشكل. وكتلاحظوا في هاد النقطه 4 والصوره ديال 4 تقريبا 16 على 9، غادي يكون عندنا واحد التحول ديال لا كونكافيتي واحد شويه. اذا هذا فيما يخص منحنى ديال هاد الحاله. ننتقلوا للحاله المواليه اللي هي هذه. إذا في هذه الحالة مجموعة التعريف دائما غادي نقراوها الفوق، دونك غتكون من موال انفيني حتى البلوس انفيني، وغادي نحيدو اش؟ غادي نحيدو واحد. غادي يكون اللي غادي يقول لي نحيدو حتى صفر، لا صفر ما غاديش نحيدو فقط غير واحد. وما صفر راه الدالة معرفة في صفر، والصورة ديال صفر كتساوي صفر، إذا غادي يكون عندنا مشكل فقط غير في واحد صافي. فعلا غادي يكون عندنا نوع من المشكل اغوش دو زيرو، اذا في هذه الحاله فقط نقدروا نهضروا على الاتصال انها ما متصلاش بصفر، اللي كونتينيو ا دروات مي ني با كونتينيو اغوش. داكوغ. اذا هذا فيما يخص مجموعه التعريف. نشوفوا عاوتاني لي ليميت اي لوغ انتربريتاسيون. دونك لا ليميت في موال لانفيني كتساوي موال لانفيني، دونك ما عندنا حتى شي نتيجه. غادي نحتاجو نهايه اخرى. كنلاحظوا هنا لا ليميت ديال اف لي اكس على اكس موال لانفيني عطاتنا زيرو، دونك شنو هي النتيجه؟ غادي يكون عندنا une branche parabolique de direction l'axe des abscisses فراشة الجميع في اتجاه محور الأفاصيل. ثم اوفازيناج دو بلوس انفيني، لا ليميت بلوس انفيني راه كتساوي زيرو، دونك غتكون عندنا une asymptote horizontale d'équation y est égale à زيرو. اوفازيناج دو بلوس انفيني مقارب أفقي معادلته y يساوي صفر بجوار زائد ما لا نهاية. ثم عندنا النهاية على يمين واحد وعلى يسار واحد كتساوي لانفيني، دونك غادي تكون عندنا اون اسامبتوت فيرتيكال مقارب عمودي معادلته اكس يساوي واحد. ما نساوش ايضا النهاية على يسار صفر كتساوي بلوس لانفيني، دونك غتكون عندنا ايضا اون اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس يتيكالا زيرو، غير غتكون غير اغوش. داكوغ. ثم عاوتاني دائما الصورة ديال ناقص واحد تساوي صفر تقاطع مع محور الأفاصيل في النقطة ذات الأفصول ناقص واحد. كنلاحظوا أن لا ديريفي مكتنعدمش، دونك ما غاديش تكون عندنا اون طونجونت أوريزونتال، غير كنلاحظوا راه كاين واحد ناقص واحد هنايا، كتلاحظوا هنايا ناقص واحد، بمعنى سي لو نومبر ديريفي أغوش. وشنو غادي يعطينا هذا؟ أن لا فونكسيون لي ديريفابل أ دغوات أون زيرو et comme interprétation est-ce qu'on a une demi-tangente في لو بوين 0 0 الصورة ديال صفر هي صفر، وغادي يكون لو كوفيسيون ديريكتور ديالو هي موان 1. احنا غادي نشوفو كي غادي نديرو نرسمو المنحنى ديال هاد لا فونكسيون. دونك غادي نبداو عاوتاني دائما بلي زاسامبتوت اي لي برونش بارابوليك. وفوازيناج موان لانفيني قلنا عندنا اون اسامبتوت دو ديريكسيون بلوتو اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس محور الأفاصيل راه مرسوميات. وفوازيناج دو بلوس انفيني لا دغوات ديكواسيون y est égale à زيرو اللي هي نت محور الأفاصيل est une asymptote horizontale راه مرسوميات.
عندنا في واحد اون لا ليميت ا droite et à gauche de 1 plus l'infini دونك غتكون عندنا ان اسامبتوت فيرتيكال مقارب عمودي، ها هو غادي يكون على هذا الشكل. ثم لا ليميت في 0 موان سي بلس انفيني دونك ايضا مقارب عمودي اون اسامبتوت فيرتيكال. ليكواسيون اكس ايكال 0 اللي هو محور الاراتيف راه مرسومين. غادي نبدا الشكل دونك نترجمو هاد ناقص واحد، قلنا تكون عندنا اون دومي طونجونت في النقطة صفر صفر، ها هي صفر صفر، فهاد لو بوان غادي يكون عندي اون دومي طونجونت. واش ادغوات ولا اغوش؟ غادي تكون ادغوات، حيت هنايا عندنا لا ديريفابيليتي ادغوات. لو كوفيسيون ديريكتور ديالها موان زان، كي غادي ندير نمثلو؟ كنمشي ليمن واحد بحال هكا، انا نجي نرسم شويه هنايا، كنمشي لديك النقطة مثلا نفترضها هي هادي، كنمشي ليمن واحد حيت عندي ادغوات. الوغ لو كوفيسيون ديريكتور اللي نيجاتيف غادي نهبط، الا كان بوزيتيف غادي نطلع، في هاد الحالة اللي نيجاتيف دونك غادي نهبط، وغادي نهبط شحال؟ نهبط هاد واحد نيت، ها هي، وغادي ندير اون فلاش كوم سا بحال ان فيكتور على هاد الشكل. فوالا غادي نبدا نزل الرسم ديالي من هادي سيت اون طونجونت، اون دومي طونجونت بلوتو. دونك نصف مماس غادي نرسم المنحنى بحال الا غادي ندور الورقه ديالي بحال الا تولي نصف مماس ولكن غادي يكون افقي، اذا غادي يكون الشكل على هذا المنوال. وكنلاحظوا ايضا ان لا ليميت في واحد اغوش سي موان لانفيني دونك غتكون عندي اون اسامبتوت، يعني غادي عاوتاني كنقرب لهذا المستقيم. داكوغ. ثم قلنا ليماج ديال ناقص واحد كتساوي صفر، المنحنى غادي يدوز هنا، غادي يكون المنحنى على هذا الشكل، وعلى اليمين ديالو على اليمين ديال ناقص واحد فين غادي تجي ناقص واحد كاين عندنا زيرو، ولا ليميت في زيرو بلس سي بلس انفيني، دونك غتكون عندي اون اسامبتوت اللي هي ديكواسيون إيكغيك تيكالا زيرو اللي هو لاكس ديزوردوني. غادي نكون كنقرب لهذا المستقيم على هذا الشكل، غادي كنقرب ليه سيت اون اسامبتوت. ثم او فازيناج دو موان لانفيني قلنا عندنا اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس، فرج الجانب في اتجاه محور الافاصيل، يعني غادي وكنبعد على محور الافاصيل على هذا الشكل. فوالا. ثم غادي نمشيو عاوتاني نترجمو هادشي اللي بقى في الجهه الاخرى. دونك لا ليميت في 1 بلس سي بلس انفيني غتكون عندي اون اسامبتوت فيرتيكال، غادي عاوتاني كنقرب للمستقيم. ثم او فازناج دو بلس انفيني عندنا اون اسامبتوت اوريزونتال ليكواسيون إيكغيك تيكالا زيرو، غادي كنقرب عاوتاني للمستقيم بمعادله إيكغيك يساوي صفر. اذا تقريبا هذا هو الشكل. في لو جور ديال الامتحان الوطني ليكزامان ناسيونال راه اللي كيتخذ بعين الاعتبار في التصحيح هو الاحترام ديال كل حاجه، يعني خاصك تحترم هاد لابرونش بارابوليك، خاصك تحترم هاد لاسامبتوت، خاصك تحترم هاد لاسامبتوت، خاصك تحترم هاد لاسامبتوت، خاصك تحترم هاد لا دومي طونجون، خاصك تحترم هاد لاسامبتوت، وكل حاجه احترمتيها راه كتكون على النقطه ديالها، وغالبا كل حاجه تحترمات كتكون على 0.25. والملاحظ في الامتحانات الوطنيه السابقه كيكون غالبا 3 ديال الحوايج حتى ل 4 ديال الحوايج خاصهم يتحترموا، يعني الشكل كيكون 0.75 حتى النقطه، شي مرات 0.5 الا كان 2 ديال الحوايج خاصهم يتحترموا. ننتقلوا دابا للحاله الثالثه اللي هي هذه. هنايا غادي نكتشفوا حوايج جداد اخرين مازال ما شفناهمش. اذا دائما مجموعه التعريف غنقراوها هنا من موال لانفيني حتى بلوس لانفيني، وفي هذه الحاله غادي تحيد لنا ناقص واحد، دونك ناقص واحد ما جاش مجموعه التعريف، دونك من موال لانفيني حتى بلوس لانفيني اللي هي ار بريفي دو موان زان محرومه من ناقص واحد. ندوزو لي ليميت اي لوغ انتربريتاسيون. لا ليميت في موال لانفيني كتساوي جوج، ولا ليميت بلوس لانفيني حتى هي كتساوي جوج، دونك غتكون عندنا اون اسامبتوت اوريزونتال مقارب افقي معادلته y يساوي جوج، au voisinage de plus l'infini et aussi au voisinage de moins l'infini. ثم لا ليميت à droite et à gauche de moins 1 راه كتعطينا ايضا l'infini moins l'infini moins l'infini، دونك غادي تعطينا une asymptote verticale l'équation x est égal à moins 1. هذا فيما يخص لي برونش انفيني، غادي يكون عندنا au voisinage de moins l'infini plus l'infini une asymptote horizontale، ثم حدا ناقص واحد غتكون عندنا au voisinage de moins 1 تكون عندنا une asymptote verticale. بالنسبه لي طونجونت اوريزونتال غتكون عندنا واحد لا طونجونت اوريزونتال، هنا كنلاحظوا لا ديريفي كتنعدم في ناقص جوج، والصوره ديال ناقص جوج هي 3، دونك غتكون عندنا
tangente horizontale au point moins 2 3. ثم شنو هي الترجمة ديال هاد صفر عاوتاني وديال هاد بلوس انفيني. هاد صفر كيعني لو نومبر ديريفي ا غوش دو 1، العدد المشتق على يسار واحد هو صفر. دونك اش غادي يكون عندنا في هاد الحالة اون دومي طونجونت هوريزونتال، نصف مماس افقي على اليسار في النقطة ديال الاحداثيات واحد والصورة ديال واحد هي صفر. في حين هاد بلوس انفيني اش كيعني؟ دونك هاد بلوس انفيني سي لا ليميت ديال f de x moins f de 1 sur x moins 1 في 1 plus هاد النهاية كتساوي بلوس l'infini. Donc analytiquement la fonction n'est pas dérivable, تحليليا la fonction n'est pas dérivable à droite en 1, mais géométriquement غتكون عندنا une demi-tangente verticale نصف مماس عمودي في النقطة ديال الإحداثيات دائما واحد صفر، بويسك ا دغوات عطانا بلوس انفيني غادي يكون موجه نحو الأعلى ديريجي فيغ لو هو. داكوغ. ثم الصورة ديال صفر عاوتاني كتساوي ناقص واحد هو التقاطع مع محور الأراتيب لانترسيكسيون افيك لاكس دي زوردوني. على بركة الله نشوفو عاوتاني الشكل. غادي نبداو عاوتاني بلي زاسامبتوط ديالنا. قلنا لا ليميت ا دغوات ا غوش دو موان ان سي موان لانفيني وكتكون عندنا اون اسامبتوط فيرتيكال ايكواسيون اكس يساوي ناقص واحد. ثم au voisinage de moins l'infini et au voisinage du plus infini عندنا une asymptote d'équation y est égale à 2. donc هاد جوج غادي نقراو في l'axe des ordonnées وهاد ناقص واحد في l'axe des abscisses. داكوغ. هادشي اللي هنا في au niveau des branches. ثم قلنا في النقطة ديال الإحداثيات ناقص جوج ثلاثة غتكون عندنا une tangente horizontale ناقص جوج ثلاثة اللي هي هادي الصورة ديال ناقص جوج هي ثلاثة. ثم في النقطة ديال الإحداثيات واحد صفر اللي هي هاد النقطة غتكون عندنا دو دومي طونجون، وحده غادي تكون فيرتيكال هو الترجمة ديال هاد بلوس انفيني وقلنا ديريجي فيغ لو هو، وحده غادي تكون اوريزونتال ليسر هو الترجمة ديال هاد الصفر اللي عندنا. على بركة الله نبداو عاوتاني الشكل. نبداو من هاد لا طونجونت اوريزونتال غادي نديرو فيها عاوتاني واحد القوس. واش غادي نديروه لتحت ولا الفوق؟ كنلاحظوا لا فونكسيون إلي كرواسونت ثم دي كرواسونت، دونك غادي نديروه لتحت على هاد الشكل. غادي نكملو نيت على اليسار ديال ناقص جوج كنلاحظو كاينه موال لانفيني، وفي موال لانفيني وفازين جو موال لانفيني قلنا عندنا اون اسامبتوت مقارب، اذا غادي عاوتاني كنقرب لهذا المستقيم على هذا الشكل. ثم على يسار ناقص واحد عندنا موال لانفيني، دونك غادي يكون عاوتاني عندنا اون اسامبتوت غادي عاوتاني كنقربو لهذا المستقيم على هذا الشكل. ثم غادي نجيو دابا لهاد النقطة نترجمو هاد المعطيات اللي فيها. عندنا هنا اون اسامبتوت بلوتو اون طونجونت فيرتيكال اون دومي طونجونت فيرتيكال، يعني المنحنى على اليمين. اذا المنحنى غادي قريب شويه غادي يقيس المنحنى في هاد النقطة في هاد لا طونجونت في النقطة واحد، وغادي يمشي عاوتاني او فوازيناج دو بلوس انفيني عندنا اون اسامبتوت غادي يكون المنحنى على هاد الشكل. يعني في نفس الوقت ترجمنا هاد لا دومي طونجونت فيرتيكال المماس أو نصف المماس العمودي، ثم لا ليميت بلوس انفيني كتساوي جوج، دونك عندنا مقارب. ثم هنايا غادي نديرو نصف قوس لأن عندنا صفر هنا ولكن مكاملش، دونك قبيلات في ناقص جوج راه كان عندنا واحد القوس كامل، هنا غادي يكون غير نصف قوس على هاد الشكل. وكتلاحظو غادي ندوزو على الصورة ديال صفر كتساوي ناقص واحد ها هي. ثم غادي نترجمو هاد الموال لانفيني اللي بقات لينا هنايا اللي هي هادي اون اسامبتوت، يعني غادي عاوتاني كنقربو للمستقيم. الحالة الموالية والأخيرة اللي هي هادي. دونك لا فونكسيون إلي ديفيني عاوتاني من موال لانفيني حتى البلوس انفيني وغادي تحيد لينا زيرو ما دخلش في مجموعة التعريف. لا ليميت موال لانفيني كتساوي واحد، الترجمة ديالها اون اسامبتوت اوريزونتال ليكواسيون إيكغيك تيكال موان زان مقارب أفقي معادلة إيكغيك يساوي ناقص واحد. وفوازيناج بلوس انفيني لا ليميت كتساوي بلوس انفيني ديال اف ما كافياش، عندنا هنايا نهاية أخرى لا ليميت ديال اف لإكس على إكس كتساوي أيضا بلوس انفيني، دونك غادي يكون عندنا فرع شل جميع في اتجاه محور الأراتب بجوار زائد ما لا نهاية. النهاية على يمين وعلى يسار صفر عطاتنا لانفيني، دونك غادي يكون عندنا أيضا مقارب عمودي اون اسامبتوت فيرتيكال ليكواسيون إكس إيكال زيرو.
Au niveau des tangentes et des demi-tangentes, donc la dérivée elle s'annule en moins 2 et elle s'annule aussi en 1. Donc on a deux tangentes horizontales. Une في le point moins 2 moins 3 والأخرى في le point 1 1. ثم هاد الترجمة عاوتاني ديال هاد plus infini 0. Donc la fonction n'est pas dérivable au moins 1. Donc le point moins 1 0 غادي يكون عندنا une demi-tangente verticale à gauche. غادي تكون dirigée vers donc كنلاحظوا à gauche وعطاتنا plus infini donc غتكون dirigée vers le bas. ثم هاد 0 غادي يعطينا une demi-tangente horizontale à droite toujours au point moins 1 0. على بركة الله نشوفو عاوتاني الرسم. نبداو بلي لي اسامبتوت ديالنا. قلنا عندنا une asymptote horizontale l'équation y est égale à moins 1 ها هي au voisinage de moins l'infini. Au voisinage de plus infini, une direction parabolique de direction à l'axe des ordonnées راه مرسوميات. x est égal à 0 اللي هو l'axe des ordonnées une asymptote راه مرسومة une asymptote verticale. نمشيو لي طونجون. قلنا عاد تكون عندنا دو طونجونت اوريزونتال، وحده في لو بوين موان 2 موان 3 ها هي، والاخرى في لو بوين 1 1 غتكون هنايا ها هي. ثم في لو بوين موان 1 0 موان 1 0 اللي هو هادي غتكون عندنا اون دومي طونجونت فيرتيكال ديريجي فير لو با اي اون دومي طونجونت اوريزونتال ا دغوات على هاد الشكل. نبداو الرسم ديالنا عاوتاني. نبداو من هاد لا طونجونت اوريزونتال، غادي نديرو عاوتاني القوس الفوق، دونك حيت عندنا لا فونكسيون ديكرواسونت بوي كرواسونت غادي يكون على هاد الشكل. غادي نكملوه على اليسار، دونك عندنا لا ليميت في موان لانفيني كتساوي موان زان، غادي يكون على هاد الشكل اون اسامبتوت اوريزونتال، يعني المنحنى غادي كيقرب. ثم غادي نكملوه للجهه الاخرى، هادي سيت اون دومي طونجونت فيرتيكال، يعني المنحنى غادي يقيسها في نقطه وغادي بشويه حتى يتلاقى مع الاخر على هاد الشكل. ثم غادي نمشيو لو بوين ولا نمشيو من لهادي ا دغوات، دونك عندنا اون دومي طونجونت هوريزونتال ا دغوات، وغادي نكونو كنهبطو لموان لانفيني حيت لا فونكسيون ديكرواسونت، وكنمشيو لموان لانفيني او فوازيناج دو زيرو ا غوش دو زيرو على هاد الشكل. اذا هادي نصف قوس حيت عندنا اون دومي طونجونت هوريزونتال، وغادي كنقربو للزيرو، كنمشيو لموان لانفيني كنقربو للزيرو، عندنا اون اسامبتوت فيرتيكال. ثم في النقطة ديال الإحداثيات واحد واحد عندنا عاوتاني اون طونجونت اوريزونتال، غير هاد الفوق هاد المرة نرسموها الفوق حيت لا فونكسيون دي كرواسونت على هاد الشكل. غادي نكملو على اليسار ديالها، على اليسار كاين زيرو، لا ليميت في زيرو بلوس هي بلوس انفيني، دونك عندنا اون اسامبتوت، وغادي نكونو كنطلعو الفوق، غادي كنقربو لهاد المستقيم اللي هو محور الأراضي. ثم au voisinage de plus infini عندنا une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées، إذا غاديين كنبعدو على l'axe des ordonnées على هاد الشكل تقريبا. إذا هذا فيما يخص هاد المنحنى ديال هاد الدالة في هاد الحالة. شكرا على تتبعكم وبالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله.